باسم وباسم النساء مقاطعة الأبيض وجميع النساء ندين ونستنكر جريمة القتل التي طالت على فتاة قاصر لا تتجاوز سن 13 من عمرها التي لم تصل حتى إلى سن الإدراك. وقعت هذه الجريمة في مقاطعة الحسكة في تاريخ 30/6/2021 ذريعة قتل الشرف هذا. ونذكر أن الفتاة قتلت على يد أفراد من أهلها بقضية غسل الغار وحماية الشرف العائلة وما يسمى غسل شرف العشيرة، جريمة لا تخدم مصلحة المجتمع. وبهذه الذنية يسعون لإحياء العادات والتقاليد البالية التي لا تنظر إلى المرأة إلا نظرة دونية رجعية متخلفة دون أن يكن لها أي حق من حقوق الإنسانية سوى العيش خادمة لزوجها وبيتها. وإن مثل هذه العادات والتقاليد البالية تسعى لبناء فتنة وتناقضات داخل المجتمع كي تبقي عليه مغلقا دون أن يتفتح ويعرف كل فرد ثقافته وتاريخه بعيدا عن كل تلك القيود المفروضة عليه. ذلك ومن جهة أخرى تسعى لزرع الخوف في قلوب النساء لعدم إفساح المجال أمامهم للمطالبة بحقوقهن والاستمرار في فرض الذهنية الذكورية على المجتمع وعلى المرأة بشكل خاص. ويجب على المنظمات الحقوقية والنسوية المشتركة في محاكمة الجنات وإنزال أشد العقوبات بحقهم وذلك لعدم تكرار مثل هذه الجريمة بحق النساء. ونحن كنساء مقاطعة الأبيض لا نصمت أمام هذه الجريمة النكراء وإننا سنقف في وجه هذه العادات العشائرية.